نشكر من أعطونا السفن مجهزة بالعدة والعتاد. إذا ركبنا اليم ننسى همومنا، في العودة نجلب ما ينفع البلاد والعباد. ترى التجار منهمكين في شراء محصولنا، مقدرين ما بذلناه من تعب واجتهاد. التصدير جعل من مجمعه مركب، قال السمك أنا محركك يا سفينة الاقتصاد. شي هاجر احنا ما موضوعك ما عندنا ما نقولوا فيه، اللي يحب يهاجر ربي يعاونه وسط سالم، ما يا خويا رانا ما نحبوش نشوف الناس يموتوا على الشواطئ نتاعنا. ويلي دي سولي دي بيبي دي زونفون، سي هوريبل.